اوكي، حضرتوا الفيديو اللي عملته تبع الكورونا وهلا انتم حاضرين حالكم مو؟ انا عندي ايمان انه احسن شغلات بالعالم تطلع لما يكون واحد مالل وما عنده شيء يعمله فيها. انا عملت اول فيديو الي على اليوتيوب لما كان النت مقطوع بسوريا 40 يوم ورا بعض. هذا الفيديو غير لي حياتي كلها، مسيرتي الفنيه يعني بمدة أسبوعين أو شهر إذا اشتغلنا على حالنا كل واحد فينا بيقدر يطلع من المدة هاي شخص جديد. لذلك اليوم جبت لكم أحسن الشغلات اللي ممكن تعملوها بالحظر بزمن الكورونا. خلينا نبلش. اي لينكات رح تنذكر طول الفيديو بتقدروا تلاقوها بالديسكريبشن او صندوق الوصف. اول شيء الدراسات بتفرجي انه اذا بتقضي 5 ساعات باليوم عم تتعلم لغة جديدة كتير ممكن انه تصير تقدر تحكي وتفهم بهي اللغة بمدة شهر ونص. فيك تتعلم عن طريق اب اسمه دولينجو او تجرب حظك بالروابط اللي رح حطها بالديسكريبشن يلي بتحوي كتير شغلات منها دروس مقروءة وصوتية. بس اكثر طريقة بفضلها انا هي برنامج اسمه روزيتا ستون. هذا البرنامج برأيي ما في احسن منه بتعليم اللغات، فيه كل شيء من كلمات وصوت وصور. 2 من احسن الطرق يلي انت ممكن ترفع فيها قيمتك الانتاجيه انك تتعلم برامج حاسوبيه. اذا انت شخص كرييتيف او بتشوف حالك تقدر تفوت بهذا المجال، او اذا بتحب تعمل تصاميم، او حتى لو بتحب تعمل اديت لصورك على الانستغرام تقدر تتعلم فوتوشوب. اي حدا بيسالني هذا بيكون اول برنامج بقترحه شو ما كان تخصص الشخص، لانه برنامج كل الناس لازم تكون بتعرفه بعصرنا تبع السوشيال ميديا. اذا بلشنا ندخل بالتفاصيل اكثر ممكن تتعلم بريمير برو اذا بدك تعمل فيديوهات. بقترح lynda.com وسكيل شير او يوتيوب لحتى تتعلم منهم. 3 إذا عندك موديل قصة شعر أو دقن جديدة حابب تجربها، يمكن تكون هي أحسن فترة إنك تجرب هذا الشيء، لأنه بسبب الحظر رح تكون هي أقل فترة بتعمل فيها نشاطات اجتماعية وبتشوف فيها عالم. بس بنفس الوقت هذا الشيء اللي بيوديني لتأكد إنه لساتك عم تشتغل على علاقاتك الاجتماعية. أغلبكم بيعرف إنه أسلوب التعامل مع الناس هو شيء بيجي من الممارسة، وأي شيء ما بتمارسه لفترة رح يتراجع. لذلك كتير ضروري إنك تضل عم تتواصل مع العالم، تخلي حياتك الاجتماعية نشطة، وممكن تعمل هالشيء عن طريق الابليكيشنات إن كان سكايب أو ماسنجر. 5 على نفس مبدأ التدريب، وخصوصا بوضع الحظر اللي رح يمنع كتير عالم إنه تطلع لبرا وتركض أو تمشي، هي غير الناس اللي ما رح يقدروا ينزلوا على النادي. لازم أي شخص يكون عنده مستوى معين من التحفيز الجسدي، لذلك ضروري يصير في نوع من التدريب بالبيت. فبظن أغلبنا إنه رح يلاقي تمارين وزن الجسم هي أحسن شيء له. 6 كمان من أحسن الطرق يلي بترفع فيها قيمتك الفكرية هي إنك تقرأ كتاب جديد. قراية الكتب من أكثر الشغلات اللي ممكن تغير طريقة تفكيرك وتعاملك مع الناس يلي حواليك، ولازم أي شخص يكون عم يعملها، مو بس بوقت الحظر. ما عم أحكي عن قراية الروايات بالضرورة، أنا نوع الكتب يلي بحب أقراهن هن كتب علم النفس، الفلسفة وبناء الشخصية. من الكتب يلي كتير بنصح فيها هي Outliers لمالكوم جلادويل و 12 Rules for Life لجوردن بيترسون. بفضل أقراهم بالإنجليزي، بس متأكد إنه أغلب الكتب موجودة نسخ منها مترجمة. دورت على جوجل طلع لي هاللينك فيه كتب أونلاين، في كمان مجموعة روايات بكتاب مختلفين، كمان لينكات كلها بالديسكريبشن. إذا مالكم مشتهيين تقروا بتقدروا تسمعوا الكتب كلها، بس اعملوا ساين أب على الأمازون أوديبل وبيعطوكم أول شهر ببلاش. 7 كتابة الأهداف كتير شيء مهم بالحياة، لدرجة إنه أنت ممكن تزيد نسب تحقيقك لأهدافك 42% إذا سجلت أهدافك على ورقة. قسم أهدافك لأكثر من قسم: مادية، شخصية، أهداف تتعلق بالصحة، بالشغل، أهداف روحية أو دينية. أنا شخصياً كل سنة بكتب أهدافي على ورقة، وبستعمل هاي القائمة مرجع إلي بكل شيء عم بعمله، بحيث إذا كنت عم بعمل شيء وعم بيطلب مني كتير وقت وما كان بيصطف مع أهدافي بالقائمة بطل بعمله. عسيرة ترتيب الأهداف، إيمت آخر مرة رتبتوا فيها غرفتكم؟ أوكي اسمعوني، في كتير دراسات اكتشفت ربط مباشر بين أهمية ترتيب الغرفة وسعادة الشخص، وأنا متأكد إنه هذا الشيء أغلبنا بحاجته. ما عم أحكي بالضرورة عن ترتيب الغرفة ونظافتها، عم أحكي عن ترتيب الشغلات بالغرفة نفسها وأماكن توضعها. وبنفس الوقت فيكم تبلشوا بخزانتكم وترتبوها وتفرزوا اللبس يلي ما لازمكم تعطوه لحدا محتاج. شغلات تانية ممكن الشخص يتعلمها هي الطبخ. الطبخ هو كتير شيء ما بياخد قيمته برأيي، لأنه في كتير دراسات بتفرجي إنه الطبخ ممكن يقلل من التوتر ويحسن المود تبعك بشكل عام. طبعا بالإضافة إنه هو سكيل مهم الشخص يكون عنده إياها، خصوصا إذا كان عايش لحاله. طبعا في كتير محلات الواحد ممكن يتعلم منها، بس ما في أحسن من اليوتيوب. طبعا ما رح أحكي أكتر من هيك لأنه أنا ما بعرف أطبخ غير بيض مقلي. 10 من أسهل الطرق يلي ممكن تضل أنت عم تستفيد فيها هي إنه تتفرج على دوكيومنتريات، إن كان على التلفزيون أو نتفليكس إذا عندك إياه، أو إنه تنزل من النت. في دوكيومنتريات على أي شيء بيخطر ببالك، مثل دوكيومنتري عن لعبة ليج اوف ليجندز أو دوكيومنتري شركة تسلا. في دوكيومنتريات تانية مثل أفلام ناشونال جيوغرافيك وأي شيء بالعالم.
في معلومة إضافية بخصوص الكورسات أونلاين، تكرموا رح تقدمها صديقتي جود لأنه هي بتفهم هدول الشغلات أكثر مني. فكرة تانية تقضوا فيها وقتكم بفايدة كبيرة هي التسجيل بمواقع لكورسز مجانية مثل FutureLearn و EDX. للعالم اللي بحبوا يتعلموا شيء جديد، هاي المواقع بتقدم الفرصة انكم تتعلموا وتوسعوا آفاقكم بمختلف المجالات، منها اللغات، الطب، الهندسة، التكنولوجي أو البزنس، وغيرهم من آلاف الكورسز اللي بيدعموا مواهبكم مثل الفن والكتابة. هاي الكورسز بتكون من جامعات عالمية بدول صعب كتير نوصل لها، خاصة بهالوقت اللي كل العالم عم يمرق فيه. شو بيفرقوا هاي الكورسز عن الموجودين على اليوتيوب؟ مثل ما حكينا فيكم تحصلوا على شهادة للاستفادة منها بالسي في أو الملف الشخصي، وكمان فيكم تتواصلوا مباشر لايف مع البروفيسور اللي عم يعطي الدرس أو عن طريق صندوق الأسئلة اللي بيرد عليها البروفيسور. وكمان هالمواقع بتقدم طرق تفاعلية مثل بتعطيكم assignment أو project تفاعلي حتى تعزز الاستفادة من الكورس. وآخر وأهم شيء إنه الجامعات الموجودة عن طريق هاي المواقع هي جامعات مصنفة من الأوائل على مستوى العالم. بحب أذكركم إنه المواقع هي EDX و FutureLearn، والروابط رح يكونوا بصندوق الوصف تحت. اوكي، الكل عم يقول رامي صراحتنا كله شغلات تحسين الذات واشتغل على حالك. تحسين الذات؟ ما بدي حسن من حالي. بتكون ذاتي ما عجبتك. هي شوية مقترحات للتسلاية، ومن هاي المقترحات المسلسلات والأفلام، السوشيال ميديا مثل التيك توك، أنا آسف، ويوتيوب يفضل تكونوا عم تشوفوا فيديوهاتي. كمان بتقدروا تلعبوا ألعاب على النت، مع أنه ما بفضل هالخيار شخصيا لأني مدمن. 12. أخيراً وليس آخراً، كل واحد فينا لازم يحاول يدور على فرص تطوعية يساعد فيها الناس اللي حواليه بهذا الوقت الصعب اللي كلياتنا عم نمرق فيه. كل واحد فينا بيقدر يعمل فرق بإنه يساعد الناس المحتاجة اللي هي ممكن ما تكون تقدر تأمن احتياجاتها بسهولة. أوكي، خلص الفيديو، إن شاء الله يكون عجبكم. إذا عجبكم اعملوا سبسكرايب على الشانل، لأنه صراحة هاي الفيديوهات عم يطول صنعها وعم نحاول نفيد فيها قد ما بنقدر من العالم.